نروح هسه نلعب محيبس. ايه. بس المشكلة البنات ما يصيرن يجن ويانا. بس العشاء. بس اني راح اخذ البنية العاقلة. هاي روح. بس اذا صرتي عاقلة اخذك. ايه روح. شلون تصيري عاقلة؟ تعرفين تلعبين محيبس؟ ايه. شو بالله okay. تخيلي هذا محبس وضميه بيديك، يلا رجعي ايدك لورا ضمي. لا لا بيدك بيدك بدون غش بيدك. يلا رجعي ايدك لورا. فينا. يلا ضميهن ضمي ختلي. يلا وينهن نسويهن؟ شو بالله هاي شنو وين راح؟ هنا. ضميتي لي ورا؟ يا بابا اتفاهي ضيعت المحبس من بدايته. ما يصير تاخذي محبس جديد كل شويه، هو محبس واحد. يلا وين المحبس؟